السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كنتمنىكم تكونوا بصحة جيدة بإذن الله إن شاء الله. حنا زنقة جامع الشلوح داخل السور المدينة القديمة الدار البيضاء. نكملوا الفيديو البلايص اللي باقي ما صورناش داخل السور، ونزلنا نتحتو واحد شوية. الله يعاون خويا، الله يحفظك. كما كتشوفوا زنقة جامع الشلوح ها هي خاوية على الصباح الباكر. العلاوي ها هو رحال، هانتوما كتشوفوه، يعني جامع الشلوح خير الله تبارك الله. هذا dentiste هانتوما كتشوفوه، صاي اسنان. يعني هنا ما صورناش يا اخوان. تحياتي لكم جميعا، تحياتي لخالتي فاطمة، اختي سناء، خويا مولود، تحياتي خويا مجيدو، تحياتي لكم جميعا يا اخواني. يعني الهضرة غتكون هنا زنقه السلع هي هادي، هاد الزنقة هادي ماشي كيعرفها تقريبا، يعني راه كتخرج زنقه سيدي مبارك. هاد الزنقة هادي يعني راه كتخرج زنقه سيدي مبارك. تحياتي عاود الرجال خرجوا مساكن يخدموا على الصباح بكري، يعني عندنا 8 ديال الصباح دابا الاخوان، والخير ديال الله تبارك الله. شوفوا زنقة سيدي مبارك. يعني علاش دخلت لكم الاخوان وبغيت نتحدث معاكم وبغيتكم تبارطاجيو الفيديو، لان هاد الديور اللي كتشوفوا ريبوهم كاينه واحد القضية غادي نديروها. يعني هانتوما كتشوفوا بعينيكم، بحال مثلا هاد الدار ريبه، ها هي ريبه ما دايرين فيها والو. يعني اش غيديروا؟ باغيين يفتحوا مثلا، غيجيو غيريبوا هاد الدار هادي وغادي يوليو الزناقي يخرجوا، اما ولا غادي يحلوا هادي من هاد الجهة ويوليو يخرجوا لدرب قباص. هذا هو ما باغيين يديروا داخل السور في المدينة القديمة، داخل السور. كاين الاصلاح وكاين اللي بغى يعاود يبني دارو يعاود يبنيها، وكاين شي ديور علموهم هنا داخل السور حاليا دابا، علموهم باش يخويو داخل السور. حنا في تاريخ 2025 شهر 12 في 20. يعني الخوت بحال هكا هنا كتولي هاد الزنقة هادي من جامع الشلوح غتولي تخرج لدرب قباص جهة الدرباني نيشان. هذا هو مكان. وشي واحد يقول لي عايز اجي شي حدا دارنا عاوتاني ما صورتيهاش، مثلا بحال هاد الدار هادي هي موراها الدار هادي راه خاوية، ها هي خاوية ديال درب قباص، ها هي شوفوا مزيان هاديك راه خاوية. يعني غيجيو واحد النهار غيريبوها، ها هو الدرب ولا كيدوز. وهاد الشيء كامل باش جاو السياح ما يبقاوش يدوخوا، لانهم كيدخلوا للدرب واخا كيكونوا دايرين تليفونات ال GPS، هذاك الدرب كيوريهم بان راه بحال راه كيخرج وهو راه ما كيخرجش. وتحياتي لكم كاملين المغاربة كاملين فيما كانوا في المغرب او خارج المغرب، تحياتي لكم جميعا، راكم عزاز وغاليين. هذاك الشيء علاش كنبغي نوصل لكم ايتها حاجة. وراه طاحت واحد الدار البارح حدا السينما مدينة عاوتاني، هادشي علاش كنهضروا. والناس اللي كيقولوا بعد هانتوما بحال هاد شي مسدودة، يعني غادي تولي تخرج هي ضرب قباص، لانه غتولي تخرج هادي الدخلة ديال ضرب قباص اللي كاين دوك الهريات. يعني هادشي كله الاخوان اللي قلت لكم هو اللي كاين. بحال مثلا هاد الدار هادي اصلاح وغيبنيوها مولاها، راه غيبنيوها ويعليوها ولا يدبروا راسهم هذيك الساعة. يعني الاخوان غادي نصور لكم داكشي اللي باقي ما صورناش وغادي وكنتحتو بحال راكم معايا، بحال راكم معايا فعلا. وغاديين كتشوفوا العطاره. وداكشي راه باقين الخضاره، يعني العيالات باقين ما خرجوش لان كاينه الشتا، ما كيعمر السوق حتى ديك 11. الكرعين ها هو هذا، توحشتو الكرعين. يعني الاخوان هانتوما كتشوفوا السوق ديال جامع الشلوح كيفاش ولا. هاد الوقيته كان كيكون عامر. يعني انا غنشد لكم على ال face، هانتوما اللي باغي الحيتان الحوت موجود، الخير تبارك الله. عاون خويا الله يسهل. يعني هذاك الديور اللي وريتكم راه غيبقاو يريبو حتى غيخرجوا لهاد الديور هادو نيشان. هانتوما كتشوفوهم هادو استافدوا مالهم مشاو بحالاتهم. يعني غادي نجيبو الفيديو حتى لهنايا وغادي ندورو، فهمتي، نعاودو نرجعو لان باقي ما شديتش لكم واحد الزنقة. هانتوما الاخوان كتشوفوا راه السوق راه باقي خاوي، تندخلو شي زنقه خاوية ونتحتو على الخاطر ديالنا باش حتى شي واحد ما يفهم دابا الموضوع. حتى هانتوما اخوان، هانتوما شوفوا بما دوز واحد الدريه انا كنلقى شوية الصعوبات في التصوير مع الناس. بعض الناس راه كيبان لهم اذاعات اخرين كيبقاو يطيروا ويبقاو يشدوا الميكروات، وملي كنبان لهم حنا بالتليفونات بحال تقول ما عرفت شنو هو كنديرو حنا. وحنا راه كنتحتو وكنعاودو الناس مجموعين بحال مجموعين عائلة وحده بعضياتنا. يعني الاخوان الزنقة ما دخلناش ليها حتى هي. هادي هي زنقه الحمام، زنقه الحمام اللي من جامع الشلوح كتخرج السينما مدينة. يعني الاخوان هانتوما شوفوا كما كتشوفوا كما كنا قلنا الاخوان، هادشي اللي باغيين يديروه هما بحال هاد الديور هادو، مثلا بحال هاد الدار هادي غادا تولي تخرجك، مثلا تولي تخرج او تقدر ما يقدروا ما تجيش فيها ال plan ما تخرجش، لان الدرب كيخرج او يولي يخرج من هنايا. المهم غادي يحلوا الدروبه من شي بلايص، غادي يحلوهم ولا بد يولوا يخرجوا. وتحياتي لكم جميعا، راكم عزاز وغالين. تحياتي لعائلة دركون من الصغير ديالها حتى للكبير، تحياتي لهم والله يرحم ويعيشها، والله يرحم با البهجة مول بابوش الله يرحمو، مول الشباكية باقي تا هو الله يرحم با البهجة مول بابوش. الاخوان هانتوما كتشوفوا ترجمة السلطات ها هي واقفة هنايا باش تعرفوني ما كذبتش عليكم، لأنها طاحت واحد الدار حدا السينما مدينة. شو السلطات فين واقفين؟ ها هما واقفين تبارك الله حاضين أي حاجة، ماشي أنا كيوقفوا الصراحة راه البوليس خدامين. هانتوما كتشوفوا صحاب القهاوي قهاوي كيفاش ولاو في المدينة، هذيك راه قهوة. يعني هانتوما كتشوفوا الإخوان السينما مدينة راني كنت شديتها لكم. يعني غادي ندوزو على هنايا محدا قوات المساعدة هي، وغادي ندوزو غادي نمشيو حدا قوات المساعدة، يعني غنشدوهم هادو ماشي مشكل. يعني هادشي اللي كتشوفو فيه الاخوان راه صوبوه شحال هادي وزوين وجميل كما كتشوفوه زوين بحال هكا. علاش قلتو ليا عزيز صور لنا المدينة بالليل؟ انا غادي نصور لكم المدينة بالليل ولكن ماشي دابا، لان المدينة بغينا نعطيوها واحد l'avantage داخل الصور حيت ما كيهضروش عليه بزاف. بغينا نشوفوا اشنو غادي يديروا، واش غادي نصاوبوا هادشي داخل او لا. علاش قلت لكم حتى 2026 او 2027 ان شاء الله الا بقينا في الحياة وطول الله العمر، ولا بد غادي نصورها لكم بالليل وفي الوقيته اللي غيكونوا فيها الناس نيت ديال بصح. بحال مثلا كما قلت لكم ها نتوما بحال هاد الدار هادي غادي تولي تخرج لك الزنقة اللي خرجت منها انا من عند دوك المساعدين ديال المخزن. تحياتي لهم تا هما. يعني الخوت هذا هو مكان هادشي اللي درت لكم فيديو. الناس اللي كيقولوا لي صور لي شي بلاصة وهداك الشيء وما كنتش نصورها ولا كنسى، ما كنكونش مسالي. ملي نكون مسالي راه غادي نمشي غنصورها لهم، ولا بد غنصور لكم البلاصة اللي قلتوا لي. يعني احنا خرجنا عاوتاني لجامع الشلوح او ساحة باب مراكش كما كتشوفوا فيها. ها هي يا اخوان، كاينه يلاه باني هنايا، يلاه بنا على الديور راه قدام كتعرفوهم. هنا الناس راه كيبنيو في هاد الدار هادي، راه كيبنيو فيها. يعني هنا غادي نقول لكم اخوتي، انتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة حتى فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. الى حين الله امام، تحياتي امام وسط مراكش. انتم في رعاية الله ومع السلامة حتى فيديو اخر ان شاء الله باذن الله.